تنتسناو الاطباء ينوضوا ابدا. كليه الطب كلهم داهم داك الكلاب الاسلاميين، خريه ديال الضحك والاسلام الخامس. كنقول للمغاربة اللي مسلمين هنا اسمعني، وسع خاطرك الشريف الحاج، ما تسمع هكا تقول لا خليني نهضر، خليني نهضر. الطبيب اللي كيكون داخل في هادشي ديال الارهاب وديال ديك الاسلام الخامس، مشيتي غيقتل لك ولادك. غتمشي تقلبوا ايها الاسلاميين المغاربة ولا ديال العالم كامل، غتقلبوا على واحد البنيته سميتها زبيده، بنيته صغيرة ماتت، راه قلت لكم نزيد نعاودها لكم. والديها الام ديالها دايرة النقاب، داك الناس السلفيين، وباها اللحية، والناس الله يعمرها دار. هاد الناس هادو شنو وقع لهم؟ مشاو بنتهم طاح ليها السكر، نزيد نعاودها لكم من الذكرى تنفع المؤمنين. بنتهم طاح ليها السكر في رمضان، مشاو في المغرب يديوها، لقاو الطبيب الاسلامي 3000% اكثر منهم، مشى يفطر اسيدي في دارو مع ولادو. ملي كمل الفطور مشى يصلي التراويح. وكي جيتكم البنيته اللي طاح ليها السكر، l'infirmière ما قريت تزبته وما كاين حتى طبيب تما، ماتت غير هكا. الطبيب مشى يصلي، فطر في دارو ومشى صلى التراويح، جات مور العشاء البنت ماتت. شنو وقع من بعد؟ عائلتها مساكن، واحد البنيته تشوفوها راه زعما القلب ديالك يتقطع، بقاو مساكن كيغوتو كيدعيو. المهم bien sûr ما صوروا والو. شنو وقع داك الطبيب؟ الضمير ديالو ناض من بعد مسكين مات داك الطبيب تاعو. شي على مآسي اجتماعية على والو. واش دابا حنا في السبيطار الشريف؟ واش انت الشريف مسلم؟ انا ما كان ديك القرضاوي القرداوي كيسمع اللي كيمشيو يداوا في المانيا وهذا. ملي كتمشي لالمانيا وهذا واش كتقول؟ واش كتصلي ولا كتدخل كباغي الصحة؟ وعلاش عندنا الحقد على بعضياتنا؟ علاش كتحقد على الطبيب؟ كنهضر معاك على كدير بحال هكا. انا بغيتك تجي للسبيطار الشريف، تكون مسلم يهودي، تلقى الطبيب معاك واقف معاك، واقف لك مع ولادك، ماشي تجي دار منفخ عليا ولا واش صليتي ولا واش. يا ودي اتقيوا الله، راكم بقيتوا غير كتخربقوا الله يهديكم. هادشي باش كتموتوا، حنا راه مشينا بعادين. انا كنقول لك علاش ولادك كيموتوا، علاش انت كتموت، واش فهمتوا؟